قد تبدو كلوازم للخياطة لكنها ليست كذلك. هذه الأشرطة الملونة يتم تركيبها داخل السيارات كأحزمة للأمان، إلا أنها بعيدة كل البعد عن مفهوم الأمان. أحزمة بديلة بألوان مختلفة تشهد إقبالا واسعا في الآونة الأخيرة، خاصة من قبل الشباب ممن يرغبون في تزيين سياراتهم، إلا أنها قد تشكل خطرا حقيقيا على الركاب لافتقادها لمعايير السلامة اللازمة. الأحزمة السلامة، الوقت ديال الفاحص ولا العون التقني ما كي contrôler هذيك ال ceinture sécurité، كيشوف المطابقة ديال جوج ديال العوامل، العامل التقني والعامل القانوني. فيما يخص العامل التقني، ان اي حاجة اللي عندها علاقة بال fixation وال fonctionnement ديال ceinture sécurité، يعني اي حاجة كتعلق بال prétensionneur، rétracteur ولا limiteur d'effort ولا tissu ديال la ceinture sécurité et fixation ديالها على حسب هذيك la ceinture sécurité. ثاني حاجة اللي هي الشق القانوني والشق المصادقة على هاد les ceintures sécurité، يعني كنشوفوا l'existence ديال هاد les ceintures sécurité، واش كاينين كاملين ولا ما كاينينش ولا ناقصه، وكنشوفوا المطابقة ديالها بالنسبة les normes ديال المصادقة بالنسبة لهذاك les ceintures sécurité. يعني هذيك ceinture sécurité لا تبدلات وكانت خارجه بالنسبة les normes ديال ال constructeur، كتكون une modification اللي كيعاقب عليها القانون. في نفس السياق، انتشرت على مواقع التواصل الاجتماعي صورة لسيارة تعرض صاحبها لحادث مميت، ليتبين أن الهالك كان قد استبدل أحزمة الأمان بهذه الأحزمة المغشوشة. خطر قد يجهله الكثيرون إلا أنه يهدد حياة الراكبين. نبغيو نتاسفوا للمواقع الحادثة الاليمة اللي كانت حادثه جسمانيه واللي راح الضحية ديالها يعني الشاب اللي في مقتبل العمر ديالو، وكانت نتيجة واحد الخطا اللي هو كان يعني نتيجة كما كنقولوا حنا سهو او نسيان او يكون واحد التقصير يعني في احترام الخصائص التقنية ديال المركبه، الشيء اللي كيجهلوا العديد من المستعملين للطريق واللي كنتاسفوا ليه خصوصا حنا كمجتمع مدني وكجمعيات فاعله في السلامة الطرقيه. كنحاولوا اننا تكون عندنا حملات تحسيسيه وتوعويه لجميع السائقين وجميع مستعملي الطريق باش اننا نحاولوا نوعيوهم بخطورة يعني الاستهتار او الاستخفاف بالخصائص التقنية ديال اي مركبة. بعد الضجة الواسعة التي أحدثها تعرض عدد من مستعملي هذه الأحزمة لحوادث سير مميتة، أطلق عدد من النشطاء على مواقع التواصل الاجتماعي حملة تحسيسية بمخاطر هذه الأحزمة، فيما بادر عدد من محلات بيع أكسسوارات السيارات إلى سحب المنتج بشكل كلي بعد وعيهم بخطورة الأمر. اهيا، واش في اخباركم الا شي نهار درت لكم في الخوا ومشيتو بدلتو les sangles d'origine ديال ال ceinture طوموبيلتكم بدوك السماطي الملونين، وإلا قدر الله ودرتو شي accident، غادي يطرى لكم ما طرا لهاد الاخ عندنا في المغرب، ابحيت في الوقيته ديال ال choc السمطه في عوض ما تجرو تفيكسي في بلاصتو تقطعات، وللاسف وكيف ما كيعاودوا الناس ان الدري تلاح من toit ouvrant ومات. وهنا بالضبط وإلا حققتوا واحد شوية غتلقاو باللي les airbags ديال هاد ال Renault Captur ما ديبلواياوش وما خرجوش من بلاصتهم. غتقولوا لي علاش؟ ايوا راه سيادنا ماشي بسبب شي anomalie في ال système ديال l'airbag، لا، ولكن بسبب عامل اخر اللي غادي نزيدو نشرحوه في هذا الفيديو. وقبل ما نهضروا على هاد السماطي ديال الشينوا، واللي انا متاكد انه الا قارناهم مع السمطه ديال السروال ديال la marque Timberland ال Man 35 الامام، غنلقاو باللي la résistance ديال هاد الاخيرة كثر من دوك السماطي اللي كيعشقوهم غير الغلاقه وماشي العشاقه. وقبل ما نهضروا اخوتي على هاد les ceintures de sécurité، كاين واحد ال plan اخر واللي كيتعتبر خطار من هاد السماطي ديال كور وعطي العور، وهاد البياسه الخطيرة معروفة بال seat belt extender ولا بال clip d'extension de ceinture de sécurité. هاد l'outil يا خوتي اتدارت بالاساس على قبل واحد العينة من الناس اللي يا اما كيعانيو من السمنة ولا العيالات الحوامل والدراري الصغار اللي كيلقاو الصعوبات في ال bouclage de ceinture. المشكل اللي كاين هنا يا خوتي في المغرب هو ان اغلب الناس اللي كيشريو هاد ال clip d'extension كيستعملوه لغرض اخر، واللي هو بكل بساطة يقولبوا ال capteur اللي كاين في ال boucle ديال ال ceinture. علاش؟ غير باش يسوقوا بلا ما يلصقوا السمطه ويتخلصوا من داك ال rappel sonore ولا ال bip اللي كيتزاد صوته مع الزيادة ديال ال vitesse ديال الطوموبيل. وهذا ال plan اخوتي بالضبط مشكل حاله ساهل مقارنة مع المشكل الكبر ديال هاد ال seat belt extender، واللي هو ال qualité وال matériel باش مصنوع وفين مصنوع. بحيث هاد ال clip d'extension اللي غيعجل بوفاتكم تقدروا تلقاوه كيتباعوا بالعلالي في جوميا وغير ب 50 درهم، واللي يكونوا على يقين انه صانعاه شركة مجهولة و jamais تدار ليه شي stress test، خاصة في حاله les accidents، واللي يكونوا على يقين ان ديك ال excessive force اللي كي appliquer ها ال prétensionneur على. على السمطه في ال choc غيتهرس وغيتقسم وغيخلي وجهكم مع l'airbag يتشرشم، وحتى كاع الا ما تقسم راه كيبدل اخوتي la géométrie ديال السمطه، واللي تقدر بحال ال crash ما تفيكسيكمش في بلاصتكم وما تاديش دورها كيف ما خصو يتادى. او غير باش تعرفوا الخطورة اخوتي ديال هاد les clips d'extension، راه كاين قانون في ال code de l'aviation civile كيمنع الركاب من انهم يستعملوا les clips d'extension الخاص بهم، وفي عوض ذلك وإلا احتاج شي واحد هاد l'extension المضيفات ديال الطيران كيعطيوه واحد من عندهم واللي متاكدين من سلامته والجودة ديالو. اما علينا خوتي نرجعوا لموضوعنا ديال les sangles ديال les ceintures de sécurité اللي كيبيعوهم وكيلصقوهم وبدون حاسب ولا راقب، دوك عديمي الضمير ديال صحاب الكراجات د ال tuning ديال الله يحسن العوان، واللي كيتباعوا في علي اكسبريس وفي علي بابا ب 3 دراهم للمترو. اي يا خوتي 3 دراهم للمترو، اشكون اللي صانعهم وباش وكيفاش مصنوعين الله اعلم. واللي مؤكد اخوتي هنا ان هاد السماطي اللي ما يصلحوا غير الخياطة والطرز الرباطي كيكونوا مصنوعين من البوليستر العادي وماشي اللي كيتستعمل من طرف الشركات ديال الطوموبيلات، واللي كيتميز بال ténacité à haute résistance، بحيث ال résistance à la traction maximale واللي هي la force maximale اللي تقدر تسيبورتيها السمطه قبل ما تقطع، واللي محددها ال Federal Motor Vehicle Safety Standards في 1000 pound في ال sudden jolt، وما بين 3000 حتى 6000 pounds ديال ال support ب la force. وهاد les informations اخوتي كيكونوا مكتوبين وماركين في السمطه بحال ما كانت متيستيا وكتستجب les normes اللي قلنا قبل. اما الا كانت السمطه قلعه وما فيها حتى طبعه اكونوا على يقين انه منين غيجي النهار فين خاصها تخدم وتبين ما عندها غادي تخوي بيكم، وبالضبط بحال كيف ما طرا خونا مول الرونو كابتور. وعاد بلا ما نساو ال plan ديال ال résistance à l'abrasion وال faible récupération d'humidité وال résistance ديال les températures extrêmes وزيد وزيد. وهادشي اخوتي راه بلا ما نهضروا على l'installation والناس اللي كيقوموا بها، واللي في الغالب الاحيان ما عندهم حتى شي دراية بالكيفية والطريقة ديال العمل ديال هاد ال composants sécurité. وتوقعوا اخوتي الاسوء، خاصة الا مشى حتى t'endommages ال rétracteur وال prétensionneur وال load limiter، وخاصة وخصوصا الا كان الطول ديال السمطه طويل ولا قصير على ال norme ديال ال constructeur. وبالمختصر المفيد اخوتي السمطه و les mécanismes ديالها منين كيتحلوا وكيتقاسوا والله ما عمرهم يرجعوا l'état normal ديالهم. والمقارنة اخوتي هنايا بسيطة وسهلة، بحيث الا عطيتو لشي هرقاوي ما كيفرق ما بين الليف لا الزرواطه باش يقاد لكم هاد الصواب ديال السمطه، بحالها بحال الا سخيتو وعطيتو فمكم قال هادوك خوتنا اللي كيقلعوا السنان في السواق باللقاط، ولا لدوك الهداوه ديال التيك توك اللي كيصايبوا ال Hollywood smile ب 100 درهم. ايوا لا بان المعنى على فايده في كثرة الغنى والعنعانه.